ايوا مسا الخير عليكم. نحكي لكم ما صرالي قبايل. مشيت باش ن participer على هذيك l'émission تاع كيما نقولوا The Voice باش يشوفوا الحظ. ايوا مشيت نغني، ايوا بديت. ما غادني يا عشاق إلا فراق غزالي، مساق قلبي تمساق والنوم ما يحلالي، والنوم عدم بصري، والنوم عدم بصري، شي من الله مكتوب. وما غادني يا عشاق إلا فراق غزالي، مساق قلبي تمساق والنوم ما يحلالي، والنوم عدم بصري، والنوم عدم بصري. ايوا جات هذيك نقولوا ال membre du jury، هذيك كي اسمها فاتحة، قالت لي علاش راك تطبخ؟ قالت لي شكون اللي مات لك باش راك تبحلط تما؟ قلت لها ما تعبطش فمك تينا. قلت لها انا راني نغني، كي تشوفني راني نتوخ، هذاك حلقيه مشى والسلام، بالمعنى حلقيه مليح، بس ما تما تعاير فيا تينا فاتحة. انا عارفك دايوغ كل يوم نشوفك كي تجفف نهار وتينا تحني هكذا وتجفف بصاصك طالعين للسما. ليها بنيتي ما كانش ال frottoir، رحنا تجفف تاع ال Moyen Âge. كان هذاك نقول membre du jury واحد اخر كي اسمو الزبير. قلت له تينا الزبير، قلت لك حاسب زعما ما نعرفكش، قلت له انا نقول لك الصح زعما، قلت له تينا كي كنت صغير كنت تخرج مع هذيك ايمان، وكي جات عملنا في الزواج زي في تمك باش تخطب لك، اسم هذه ماشي حرام عليك، هذيك ايمان نهار وهي تبكي وتعدد، tu trouves ça normal؟ تشوفوا بنات الناس غير باش تفريميو بيهم، بصح كي يجيو في الزواج allez ابعت تما تختار لك، ماشي عيب عليك. قلت له تينا محمد، كان حتى واحد اخر كيسمو محمد، قلت له تينا قاعد تما كي مسمار شحا ما تسمر ما تتنحى. قلت له سميتك تعمل تما الله يرحم والديك، عابطين les postes وتينا ما تخدم والو. تقول هالكلمة au moins prends ma défense، اصلح الحاجة، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا نقول لك الصح. ايوا جات هذيك فاتحة قالت لي ايوا مدام تينا جيت باش تغني ولا باش تدابز؟ قلت لها في الحق جيت باش ندابز، غير في الصح لا لا الغنى غير c'est un prétexte كيما يقولوا. Bonjour.